وعليكم السلام انتظر يا الدعايات ابو تخلص. حبيبي هلا محمود. القائد منور على راسي، شلون دعاتك اليوم؟ القائد تاج على راسي. راسك. شلون؟ على راسي، على راسي العلم بالدبابه، الابراج الكونكريت المسلح، على راسي. احلى دعاء ابو العيره، امك ما دعيت لك هيك دعاء بالجامع وفتحت الماء. انت اذا ايش وقت تروح للجامع وتصلي؟ احنا نريدك تصلي. باكر اذا ما اضرب لك ركعتين صلاة حقيقية لك حق. يلا شباب، راح اجيب جقاير واصعد. شلون خلقي؟ انا طالع. شو صافنين؟ لا سالفة، لا هاي، لا حامض حلو، هو لا شربت. حامض حلو، حامض حلو. وين اخبتي؟ احبتي. راح انزل اني وصعدها الى السندباد، okay؟ بعد ما جاء. لا، دقيقة حيدر. لا حيدر. دقيقه، خليك. ابقى ننزل حيدر. اقول لك حيدر، هذا التليفون جبته هذا ال Ultra. أنا. خوش تليفون، بس الصوت ما ينسمع بالتيك توك، بس بالتيك توك. مستحيل، انا افتح بيه بثوث يخبل فشي، بس عندك مشكلة بال setting. اخابرك واسوي لك اياها. راح رجعته، جبت نفسه هذا القديم العاوي وجبت نفسه بس جديد، يعني صوته واضح بس كاميرته مو واضحة. ايش راح تريقنا حبيبي وضاح؟ والله عندي هذا الاكل مال البزازين، انا قلت اكل. راح يريقنا اكل مال بزازين. تفضل تفضل استاذ علاء. والله يا اخي اعصابنا من وراء الاعصاب. شو اسمه، ما قمت ما اشتهي اكل. كنت اقعد الصبح لازم اتريق شوية واشرب شاي. هسه لعبان نفس، جقاير جقاير من الصبح، من الصبح لي هسه يمي ب 12 الظهر، قاعد ب 8 نص باكيت هسه مطيره عالريق. انا كنت ما اشرب جقاره عالريق، ما ادري ايش راح يصير بينا ما. هاي جقاير اماني، والله جقاير اشرب هواي جقاير وضاح. اكثر واحد يمكن انا ادخن هسه حاليا بالعالم كله، اربع باكيتات يوميا. لا لا، انت اكثر من عندي. اني باكيتين باكيتين، اقوم الصبح تعرف شنو؟ البلعوم مزنجر، راد له WD-40، ما اقدر احكي الصبح، راد لي فد ساعه، هي ساعة ونص يلا احكي. لا، الجقاير انا اقول لك، والجقاير شغلتها خبيثه، تدخن تدخن على غفلة تطلع لك كل القضاء والمضى، الامراض كلها تطلع بشهر واحد. اي صحيح. بس هاي بس ابو دوده هسه. احلامي يشرب جقاير ما يصير بشي، ما ادري ليش. بس هو عنده فيديو. سبع ارواح. عنده فيديو دا يبكي بيه، انا مقلد عليه بس طار الحساب، دا ادور عليه، يخرب من الضحك. يقول والله ما اعرف اذا اموت او في الباب مفتوح. انا كاتب له، يعني مطلع فيديو وبعدين نزلت، قال اذا واحد يعني يطلع اكمال واهله ما يطلع عشاء، واطلع لك هو هذا الفيديو. بالاخير يقول اخلي الباب مفتوح حتى اذا اموت حتى يفتحون الباب ما قفله، او يعني ذي يقشمر على العالم. هاي السوالف مالته. بعدين شو يقول؟ خلص راح انتحر، راح اشرب جقاره. عود يعني عود هو صحي وراح يرجع للجقاير. يا في الفيديو انا سويته عليه. وين احبابي؟ ابو سيف شو ساكت؟ بالشغل لو هم زعلان هم مختلف؟ والله مختلف، زعلان وبالشغل، بس بلكي تنحل المشكله. يا مشكله؟ مشكلة مال البارحه. شنو هي مشكله؟ ما شفت؟ انا شفت التصاميم الصبح. يا part من عندهن؟ يعني هي احنا ما نريد كل المشاكل، بس المشكلة من صعدوا وياك جراندايزر وسندباد، اشو سقت عليهم اخر شيء، ما لا ناقة لهم ولا جمل يعني. ايش سقط؟ راح تفروها علي؟ لا سبيت لا غلطت انت لا حكيت. وضح، ما دام فرع عليك، سالتني جاوبتك حبيبي، ما لا انا دا فرعت احكي عليك ولا شيء. بموضوع، انا دا احكي بموضوع جراندايزر وسندباد ما دا يفتهمون انا وين دا احكي، ودا يحجون بغير موضوع، وبالاخير طلعت مو زين انا. اني كنت مشغول دا اكل كبه حبيبي. طلعت مو زين وطلعت هاي لان اني شو اسمه دافعت وليش تدافع من هالحكي؟ هذا الحكي اللي ينرفز. انت اكو شغلات يجوز ما تعرفها. انا اعصب شنو؟ دا اخذ عليهم لو دا انبض عليهم. السلام عليكم. السلام عليكم السلام. هلا نزار. عليكم السلام، هلا نزار. بس شنو هاي؟ حتى الحادث مالته دا يدبه براسك ابو ردام، شنو والله هذا؟ هسه العيبتين زعلان، هذا يقول لي شو اسمه ما دزول نوم 10 نفسه، سنين. نزار. اي هو. مو زعلان سوى الحادث مرتين من هذا ورا. عتاب حبيبي، مو زعل. احنا يعني انا شنو اللي جابرني اصعد هنا واكون ويا موجود وياك واتواجد؟ انزل وعوكم تنزلون وارد اصعد، ما حد هو جابرني انا يعني. هذا عتاب، عتاب ما دام انت تفتهمني، يعني ما اريد احكي شغلات حكيناها هسه بالواتساب، يعني ما اريد اسوي فد شغله، لا اريد احد يعتبرها لواقه لان هذا داعم وضح دافع عليه، ولا اريد الشخص نفسه اللي دافعت عليه يعني ما يفتهمني ويفشلني، يقول لي مثلا ما لك علاقة بطريقة غير مباشرة، اللي انا مجرد جبتها كاصدقاء ينحكي على شخص صديق، مو بغض النظر سندباد وانت وغيرك مو داعمني. اي بالضبط. بالنسبة لي. احنا متفقين انه هاي كلمة داعم ما تنطبق علينا، لا اني لا جراندايزر لا سندباد، احنا اصدقاء الداعمين اللي هم أنا يجون المفروض يدعمون بجولة. افوت ادعم اي اي واحد. ما كلمة داعم هذه اصلا غلط تنقال علينا، لا اني داعم ولا داعمين جولات. احنا يعني مش وقت شايفنا داعمين جولات؟ الداعم اللي يروح يدعم جولات رسمية وغير رسمية. ما ادري مين ما طلعت لنا بيها السمعة ما هاي بيها مال دعم وما لا دعم هي هذا. ما بيها شيء، بس احنا حتى هاي العالم الكلمة ما تعتبر. تنطبق علينا قصدي، يعني احنا الكلمة داعم تنطبق على الشخص اللي يروح يدخل جولات يدعم سواء رسمية او غير رسمية. احنا ما شايفين العالم ندعم جولات وهاي، ندعم ندخل لايفات عادية مثل هيك ندعم. فكلمه داعم ما لها علاقة بينا، يعني احنا اصدقاء بالنهاية. هذا قصدي داري اوصل انه يعني العالم تاخذها وضاحه، تلوق الداعم وتلوق المع شنو هاي، لا حد يفكر بيها اصلا، ولا ادافع الواحد انا عن مصلحة، بس مجرد شخص جاب طاري احد انا جاوبته وداري احكي ومن بالقضية وبالهاي، وسندباد يحكي بغير مكان، وضجت قلت لك نزلوا وسديت البث وراه. اي مو انت وضاح ما خليته يكمل، هو كان دا يسترسل بالكلام حتى يوصل للنقطة اللي هي محور الحديث كانت، فما يقدر يقطع الكلام يجيك من النقطة نفسها، لازم يسترسل حتى يوصلك للنقطة اللي دا تتناقشون بيها. وهاني ما خليته يكمل. انا ما كنت موجود، انا الصبح شفت مقاطع ولا ادري بالسالفة، الصبح من قعدت وقاعد اقلب وشفتها ولا ادري بيها شنو. هي العالم هاي تدورها ادوار على زلة وغلطه، بس هي اساس العصبية اللي كنت بيها مو هذا الموضوع ولا قصي ولا غيره، ولا الموضوع هذا على الرئيس الناقص، يعني ما اريد هسه احكي بيه بثه، بس رزته خوش الزاله خلاص حتى زين هسه انا اذا احكي هم راح تقول فريتها علي. علي الرئيس الولد اللي بيه مكفي، انا البارحة شفت من صعد وياك ترى ما تجاوز عليك، ليش هيك يعني صارت عصبي عليه؟ يمكن انت عصبي من شيء ثاني وطلعت عصبيتك بيه. لا. بس خطيه بالعكس، ترى الولد. بالعكس. صار كم مرة يصعد وياه احتراماته، شو صعد وياي نزل عليه شنو ما حكى شيء. لا. هو انا ولا كنت واحد. موجود وضاح ما حكى، قال لك اني اريد ما اريد اكرهك، فخلينا بدون سب، اني احبك. هاي اول صعدته خو بس عباس هم كان موجود. هو منو الساب؟ صار ثلاث مرات يصعد وياه، منو الساب؟ لا، ما حد سابه، اي ما حد سبه، قال لك لا تسب، يعني انا صعدت وياك. هو ما صعد وياي قبلها، هو اقول لهم شباب والدعم يمه ودرباتهم على علي، وهاي ما حد ذكرها؟ لا ليش مو هو هم ذكرها الولد بلايفه ذكرها، بس هو انت البارحة مرات انت وضاح من تصير عصبي على شغله معينة تحرق الاخضر واليابس، يعني ياهو قدامك تصير عصبي عليه، هذا غلط. طلع مو خوش هذا وضح. انت يا لا حبيبي انت هم تتعرض الى ثورات من الغضب، اطلع من الصومعه مالتك دخيلك. ايش معنى البارحة من زوزو وياك ما صارت عصبي؟ على الرئيس سجل البارحة صاعد وياه اقول له السلام عليكم، وضح لا تغلط، وضح انت تسب وتغلط، يعني شلون التشويه؟ اقول لك البارحة زوزو لعبت بيك طوبة بالفشار هاي، ايش معنى ما صارت عصبي عليها تجاوبها بهدوء؟ ابو سيف شلونك ابو سيف؟ كل واحد حبيبي صفاوي هلا وردة، سمعتك دا تصلي قلت من تجي، تقبل الله حبيبي. منه ومنك ان شاء الله، فدوى قلبك، شلونك شو اخبارك؟ خير دامك بخير حبيبي. زوزو وين؟ حيدر حربي. جنس لطيف. حيدر حربي. يا جنس اللطيف البارحة طلعت عضلاتها عليه، ما خلت واحد، سوت control A وعلى الكل. ما له حل. الحساب اللي قلت لك عليه. تحضره لو احضره لو شنو السالفة؟ موجود. منو؟ ها؟ ولا ويا حيدر حربي. دزيت صورته النزار اني. اي اللي دزيت لك إي. المحادثة. لا، وليش تحضره؟ لا لا، دقيقة دقيقه، لا بعدني خل احكي وياه. هسه راح احكي وياه دقيقه، هسه راجع لك. تمام. صوفي حبيبي موجود؟ خلينا ينتبه عليه، وش اسمه؟ ابو احلام موجود ويانا؟ موجود ايام. ابو احلام، صوفي موجود ويانا؟ بس مو وياكم. حيدوري البث يمي معلق، ثواني. okay، صوفي حبيبي، مشكلتك ويا ابو احلام، نريد نحل كل شيء بيناتنا، يعني بينكم وبين ابو احلام، لانه احنا بالنهاية كلنا واحد، عرفتوا؟ ابو احلام حكينا وياه، يعني مسبة عالم برا التيك توك ما يصير يجيبوها للتيك توك، هذا غلط. يعني مثلا انا sorry حبيبي. صارت مشاكل بين وضاح وابو احلام جلندايزر هوني، ايش قد صارت؟ إيه. فد يوم تدخلنا حكينا؟ لا لا. بس وين اللي انغثيت؟ انغثيت شو اسمه من فتح live بعمي هسه، يعني خو اقدر اغلس وما اقول عمي حتى لا يكلب بي، بس لا، وصلت له الحكاية وهم انا يعني هم انا عاد هاي شنو هاي؟ زين، هو دا يعاتبني، كان من نزلت الفيديو اني دا يعاتبني. حلو، زين، عمي انسب، يعني شو تريد من انزل فيديو اكتب والله كفو منك ابو احلام سبيت عمي؟ يعني هم انا مترم لازم شوية ابعص الدب من انزل الفيديو مالتي. تبعص الدب، يعني عمك زين وعمي مو زين. هو من جاب طاري عمك؟ خاف انت غير live ابو احلام، من جاب طاري عمك؟ انت حكيت على عمي. عمي انا يعني لا حكيت على عمك ولا فتحت بيك بيت، انا اللي فتحت دا اوضح رسالة، كنت لا سبيت. اقلب هذا لا حكيت. الموضوع، اقلب هذا الموضوع، راح يكلبون بالهاي بالكلام مالك، اقلب. okay. لا، ما مقصد الحكي انه واقفه، يعني مثلا تريد تسب مثلا وضاح، تشلب بواحد من جماعة وضاح لو شيء، انه هاي لا اكثر ولا اقل، وهو يعني شخص يخص الصوفي، هو بس هاي اللي يقولها ابو احلام. محلي ما يخصني. ابو احلام، اني لو واحد غيرك سابه ولا ادير بال. انا ما اريد احكي وياك. عندنا وبينا. انا ما اريد انقهرت. احكي وياك صوفي، ما اريد احكي وياك والله، دقيقة فدوه. بس اسمعني، اني لو واحد ذاك ثاني والله العظيم. ليش قصي؟ ليش ما تريد تحكي يا مو انت؟ بس أنا ما مشكلة حكيت بينك وياك. وبينه هذا غير. الموضوع، هذا لا. الموضوع. مو هي غير تنحل المشكلة ويا لا لا. صوفي. انحلت، بس بهذا الموضوع مو راح تصير غير امور. ما تريد بهذا الموضوع، okay. لا لا، اعرف قصدي شنو أبو قصدكم. سيف، قصدي يتطور الكلام. شوف، اي واحد يتطور من الكلام ويقومون يكمشوها كمشه على صوفي. هذا عمي. قصدي. خلي يفتح عادي، ما دام ما اعرفهم خلي يفتحون بث، بس اني عتبي ليش اضوج على انسان يكون من عندنا وبينا وصاحبنا، عرفت شلون؟ هنا تنغث، بس الغريب من يفتح بث ويسب عادي، خليه يسب للصبح، هو انسان غريب، شو تريد تسوي له؟ صح لو لا؟ بس احنا بما انه نقول احنا كنا خوه نظيفة واصدقاء، هنا تنبعص من واحد من عندك وبيك يحكي عليك، صح لو لا؟ صحيح. صوفي حبيبي، بعد هو سوء الفهم يصير ان شاء الله، بس هسه انحلت الامور وان شاء الله الامور طيبة وكل احنا اخوان وماكو بس الخير ان شاء الله، قلبي صوفي. ابو احلام، لا طلب اني من عندك تعتذر للرجال، وصوفي هم اذا ساب حقك يعتذر لك. اني هذا اللي اريده من عندكم، ونبقى احنا قوة نظيفة وكلنا واحد بالنهاية. بس شغله ثانية لازم تخلوها ببالكم شباب، لان اللي دي تنسب العالم بغيره، ليش هم يسبون ما يضوجون؟ العالم من يسبهم ما تضوج، ليش؟ مهم نقطة. عمي، هذا لايفكم المبجل يا الطيبين الموجودين، وكلكم على راسي فردا فردا. عمي سعد كلاشو، انا اسف واعتذر والف رحمه على بطن نقلتك عمي، على راسي. ما اعرفك، لما قال لي ستيفان قال لي ترى هذا يد الخير مثل ابو هاشم بالعراق، شلون يد الخير للعالم. هذا نفس الشيء ولا غلطت، وحتى اليوم دعيت له بالجامع بالقران واعتذرت بباب المحل على راسي، وانا اعتذر من لايف جريندايزر والشباب الموجودين على عيني وعلى راسي وبخدمتك. اني صوفي انا وياك مشكلتنا نحلها بلايفك تحلها وبلا بلايف احلها. اه يا رحم الله والديك ابو احلام، ما قصرت. رحم الله، كفو منك أبو أحلام. طبعا هاي مشكلتكم بيناتكم، كل واحد بلايفه شي يريد يسوي. طبعا هذا الشيء من حقك، اي فدوى لعينك، من حقك هذا الشيء. احنا بس اني انزعج الصراحة قصي ووضاح، انزعج من تجي اسماء ناس ما لهم، ما عندهم حسابات على التيك توك يا اخي. هذا الرجال اشهر من نار على علم، سمعت السبقه. ليش دي يجي اسمه؟ لا يعني لا بيها لا عليها، دي يجي اسمه هيك. انا هاي الشغلات اللي انزعج منها. قصي ووضاح، اذا انتم واحد عنده مشكلة ويا الثاني، ليش مو واحد يسوي للثاني block وتخلصون؟ اذا ما تريدون تشوفون واحد لا الاخر. يوم جايب اسماء غير. انا دا اسال وضاح، ما دا اتبلى، انا دا اسال اذا ما تريدون واحد يشوف الاخ، ترى اكو شيء اسمه block، ولا تشوفه ولا اشوفك. اعرف القردون القرديه راني. اي هم ينطبق المثل، ما بيها شيء. احنا طبعا انا ما دا اسوي مشكلة بيناتكم، انا دا اطرح حل. اذا ما تريدون واحد يشوف الثاني سووا بلوكات، اما اذا تريدون تصالحون. قصي شوف، اني مو دفاعا عن وضاح، هسه كنت دا احكي عليه وهسه صار عصبي علي، قال فريتها علي. اني مو دفاعا عن وضاح، لكن وضاح بصراحة يحب يصعدك وياه بال live، يحب تلعبون سوا، لان انتم ثنائي مرح، انتم ثنائي تسوون اجواء. ما عنده نيه خبيثه، ولا تفهمني غلط، انت ما دا اقول عندك نيه خبيثه، لكن من يصعدك، ما اقول يصعدك وياه، هو انت الناس تعرفك، من يصعد وياك جولات خلينا نقول هو في سبيل المتعة للكل، الكل يتفرج، الكل يدعم، الكل يستفاد، ما عنده اجندة خفيه وراء الجولات مالته. اي والله العظيم مو هذا قصدي، والاستفادة بنفس الوقت هم. اي فلا تاخذ دفاعا عن وضاح، انا قبل شوية هم انا عاتبت وضاح، ترى هذا عتاب. لا اي انا مو من نوع فد مرة ما اتنحس اذا واحد ينطي رايه بيه. اوجه في الكلام. بس اقطع سالفتكم بخير لان اني دا اسوق. شو اسمه ابو احلام، اني ممنون منك على الاعتذار، واني اعتذر منك اذا سئت بحقك بحاله عصبية لو فد شيء. لا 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 لا. واعتذر من الجميع. كلام الاعتذار كلام، انا ما اريد اعتذار. يريد 100 دولار. شنو تريد؟ قال لك. لا لا دقيقه، شنو تريد؟ 100 دولار نظيفه. شو تريد؟ ها يعني على ما خالو، انت مرة وعدتني، اني قلت اللي يذب لي ورده عمري كله ما سبه، صح لو لا؟ وهسه وبعد اقولها. لا شلون سبيتني الي؟ ما سبيتك والله يا صوفي. صوفي خل اقطع كلام قصي، صوفي مشكله الرجال. اشكرك على هذا الفيديو، مو كتبت لك رسالة لو لا سبيتك. خلاص. صوفي الرجال. بعد عنده مشكله. اي واحد اذا سئت بحق واحد صوفي اكو شغله اذا ممكن مشكلتكم حلوها. صوفي اكو شغله همين اطلبها من عندك اخواني، انت والولد كلكم قناص والولد، اكو اي شيء منشور please، ترى هاي مو من شيمتنا. okay بس اني طلعت ترند القصي بهذا المنشور، واحد من عندهم ضرب 45,000 like. لا، احنا ان شاء الله دائما ننشر الضحكة والشقه والقفشات مالتنا والوطنيه، ماكو داعي ننشر هالمشاكل مالتنا. لا لا الصراحة اشيل كل شيء. ناصر، السلام عليكم. ارجع الى الله، مو رجعنا لله، مو رجعنا لله، مو رجعنا لله، ادري. حيدور تفضل حيدر. وضاح بين ما يشتغل صوت مال حيدر. قصي لا عندك التليفون حركة صوتك شويه، المايك يمكن مسدود. 700 مكالمه، يعني مو 700 700، لكن بال20 مكالمة من شخص والله ما جاوبته، والله العظيم. المطي لك لا تخلي العالم تضحك علينا، لك طيح الله حظك. انا شو لي علاقة؟ انا رجال. عمي انا الغلطان، انا اسف. انا الغلطان يا ولد، انا الغلطان. خلاص نسد يا الموضوع. قصي، مو قلنا ما نسولف بالموضوع هذا، مو قلنا ما نسولف. لا لا. قصي. اكو شغلات انوه لي اياه عمي، انا الغلطان بحق وضاح، انا كنت الشارع. مو على قصي هسه، هو ده يقول لك عمي ولا لا ابن عمي ولا ابن خالي، لا اريد يغلط عليه ولا يغلطوا عليه، ما عليه، ايش عليه؟ محامي انا؟ خما محامي. هو بعض الناس عبالهم وضاح عندنا. على فكرة ترى يعني حتى اني من كنت ضايج وفاتح بث، بس اني ما اتجاوز عليك، الله شاهد، بس كنت دا اوضح لك رساله. حتى صعدت وضاح وحيدر حربي واسف من عندهم، حتى يعني قالوا لي خاطرنا وما شنو، قلت لهم شباب لا تتدخلون، انتم ما لكم علاقة بالموضوع، المشكلة عمي الانسب. عمي ما تبر معي. ها. عمي ما اتمنى. صوتك بعيد، حرك التليفون. فد مكان لو صارت السماعة لو فد شيء. ها، هسه؟ هسه. هسه افتهمت الزبدة مال هاي القاعده، بيها اسفنجات نتقعد عليها. اي هسه. على العموم. جلندايزر صعد سندباد مكانه. شباب. جلندايزر. راح انزل، انا راح انزل، اكو شيء موجود بعد؟ هو؟ اخوان. لا. وضاح. عمي. شباب. توكل قصي. بالله عمي. حيدر. توكل بالله حبيبي. جلندايزر. okay حبايب، okay، نعتذر مرة لوخ اذا طلع اي لا كلمة من حبيبي، عندي توكل بحاله بالله، عصبيه. توكل بالله. وانت حبيبي تعرف سوف هذا يا انا حبيبي. كنت احبك، ما فد يوم متجاوز عليك، الله زولا شاهد. من رخصتك حبيبي، راح اخذ يلا مكانك. حبايب، اشوفكم خير ورحم الله والديكم. كفو حبيبي، خلي لبه. كفو منك صوفي حبيبي. والله. مرحبا احبتي. هلا. هلا احبتي. حياك الله. احبت تبر. الله. احبت تبر. الله. احبت تبر. الله. قلبك. هلا سندباد حبيبي، عظم الله اجرك. الله يخليك حبيبي، بقاء لله. حياتك قلبي. كيف حياتك الله سندباد؟ يبارك. شكرا شكرا، الله ما قاعد يحكي وياي، الله يخليك يا ابو رداد. انزين، وقعت المنديل. اخ الله، ايش قد ضحكنا يا ربي. بزت البزونه سوت ايش ماكو يا بتخرب ضحك، هاي البزونه من فززها تقمز قمزه عباك spring. ابو احلام، هاي شنو هاي مسالة منبر الجامع هذا؟ بمين اجرته؟ private charity شنو هذا هاي؟ سندباد، هذا اكبر جامع بصوفيا، بنوه العثمانيين، كبير. شلون دخلوك هيجي؟ انطوك المايك وانطوك المنبر؟ انا اعرف منين يطبوا المال، الباب مال خدم، ماكو مال خدمة الجامع. نعم. طبيت شغلت اللاقطه. والله ابو احلام you've got balls، والله. اسمع انت اسمع، هذا اللي يشتغل بالجامع اللي ينظف شو يسوي لما هذا ابو احلام تركش عباله يخطب؟ عباله جاي يدعي، انا شو يسوي ليك؟ قصي كان يروح لهذا الجامع قبل الدعم والطشه والهاي والفلوس والهاي والسبلت والشقه، كان يبوق الاحذية تكرموا مال هذا الجامع. لا، هنا الاحذية ما تقدر تنباق، لا ما تقدر تنباق، ما تنباق. من وراك غير قاموا يقفون. لا لا لا، ما تنباق من زمان ما تنباق. خلينا جوا. خلي كاميرات شنو؟ لا لا، ارقام. يزنجلوها. ارقام، يعطوك ارقام، شلون كشواني يعطوك رقم. ما تقدر، لا ما تقدر. سندباد، عندك شيء تضيفه حبيبي على السالفة؟ لا حبيبي. قبل ما نطلع. شظيف؟ احنا غير نريد نشوف محبة واخوه، انا شريد يعني، انا شريد، لا اريد اشوف اخوتي يتعاركون، ولا اريد اشوف ابو ردام عصبي، ولا اريد اشوف ابو احلام يجيب اسماء ناس ما لها علاقه. شريد احنا يا اخوي؟ شريد؟ احنا صاعدين دا نضحك وياهم، صادقهم على الحلوة على المره، ما عندنا شيء والله العظيم. الناس اللي خابروني وعزوني من التيك توك اكثر من الحقيقه، والله العظيم. شوفوا منهم. جراندايزر هذا طلع اكل قدامي، انا راح انزل شباب، من رخصتكم. ليش؟ وين جوعان؟ تنزل؟ يا معود، هذا يطلع اكل قدامي، ما اقدر. It's 2:30 in the morning, bro. What's wrong? I swear, just like لا تشوف الماعون اللي اكلته سندباد. إيه مو زين حبيبي، مو زين، هذا كله راح يروح يسد الشرايين والاورده عندك، يملخك. ايش تسوي يا اخوي؟ ابو ردام، لو تطفي الكاميرا او المازل لو اقول لك، هو صدق ترى اللي باع على اكل صدق يجوع. انا اموت، انا اموت والله إيه. عندك لا. عندك كوليسترول؟ لا، الحمد لله، كل شيء ما عندي. بعد شرايين شنو؟ ما عندي. شلون ما عندك؟ شو وقت اخر مرة حللت؟ والله قبل 3 شهور اقل هيك. ايه، ايش قد الكوليسترول مالك؟ nothing. شنو nothing؟ ايش يعني قد ما مالك عندي، ما عندي. الكوليسترول؟ ما عندي والله، result يمي هياته، بس ما عندي كل شيء، الحمد لله، شكرا. اكو عراقي ما عنده كوليسترول بهالعمر؟ زوره، لا تخبلني. إيه، شنو يعني؟ حتى لو 50 سنه، يعني بشرفك، لا دخان، لا جقاير، لا مشروب، لا قص زرقوط، لا شو يسوي؟ لا، شلون تتونس؟ لا دخان لا جقاير. مزات، حل مزات. يصلي. شباب، انا بس عندي كلمة اخيرة اقولها، ولو اقاطع الاخوه، لا حد ياخذ على نفسه، بس للناس اللي موجودين بال comment، طبعا هسه اللي يدون يسجلون ويدزون ويشوفون، وضحوا قصي، انتم مثل ما قلنا احنا مو داعمين، احنا اصدقائكم، بس للناس اللي بالنسبة لي انا وجراندايزر، ما ادري اذا سندباد وحيدر ونزار وزولا ويانا، بس انا وجراندايزر قررنا ما ندعم جولات ابد، ندعم بالمسابقات، ندعم محبة باللايفات اللي نصعد بيها، لا ندعم جولة رسمية ولا غير رسميه. هذه اني بالنسبة لي اني وجراندايزر حكيت وياه بالموضوع. إيه، حتى السندباد كان دا يحكي بهذا الموضوع. اذا السندباد، اي، حتى العالم تعرف انه يابا ترى جولات رسمية ما عندنا، هنا مسابقات مستعدين نذب 100,000 نقطة هسه بالمسابقات، على الاقل تروح بمكانها الصحيح. نتونس اكثر. ايه، نتونس، نضحك. فاني هذا اللي حبيت اوصله، وبعد بالنهاية ما ادري الشباب، لا حد حتى بوزلي، حتى بوزلي، ابو سيد. يلا، سويت level ك 31، دا تهمبل علينا. لا لا، level 25، اسدين اسدين وطيارتين. ولفتين، هذا جاي يطلع. هذا تعرف هذا لحم قواطي لانشون. اويلي. كفو منك ابو سيف حبيبي. هذا بيضتين فوق. هذا جبته من ال Chinese food، والله عبالي لحم شلابه، زين هسه قريته طلع beef، باوا ground beef. هذا ما يسوي. مو ground، هذا corn beef. corn beef. corn، sorry، corn، اي، corn beef. بس هذا ما يخلوا له زيت، هو منه بي زيت. اي، ما ادري، هواي بي زيت، انا غلطت خليته. عافيه. هسه اشيله، مو اشيله. هذا طق بيض عيون عليه، مو خبط، بشرفك. اي، ما احط. اي، عيون بس. اي، هسه تجهز زوله، ها؟ اي، من رخصتكم شباب، يلا شباب، من رخصتكم والله. انا شوية راح الحق زوله. سندباد، تعرف ايش قد صاير وزني؟ ابراهيم، شوف الشورت البرتقالي مال ذاك الرجال على الالوان. اني؟ سمعك عليه بزر. ذاك عبالي انا شورت احمر ذاك. شايف هذول اللي يشتغلون برا بالشارع، ال high vision. سندباد بعد جيب الورا طالع مال القصي، جيب الورا طالع مال القصي. دايزر، راح اخابرك، جاوبني. تمام. بلشت اتفاقيات. لا والله، اللي واحد يقول شنو متصالحين؟ متفاجئ. والله اتفاقيات، بس هو لا لا، على قصي ولا متفقين، هسه جاي يتفقون. اقول لك قبل 8 ساعات وضاح يصيح الحرب الحرب، ورا 8 ساعات وضاح مرتاح وده يسوي بيض وسهم الله نزل عليه و lovey dovey. مو هيك سندباد، يعني اني شفت البارحة بال live كان ويا زوزو، مسحت بيه البرنامج، ما خلت اهله، عشيرته، اصدقائه، سبته، يعني حتى خفنا عليه يصير بيه شيء من العصبيه، وهو بكل برود: زوزو شبيك؟ ايش لابسه؟ ايش قد حلوه؟ تخيل، زوزو ما له حل. اما يجي احد ثاني يمسح بيه القاع، ما ادري شنو الفيلم. شنو انحضرنا؟ شو سكتوا؟ الو. لا لا، موجودين موجودين. موجودين. ملابسه. اقول لك كل العالم لها حل، اني وانت، زوزو ما له حل ابدا. ابو سيف حبيبي، ما اعرف اذا تسمعني، اذا او عندك تليفون. بالنسبة لا لا، اسمعك حبيبي. شوف حبيبي، انت تعرف كل زين، ترى مو كل الناس نفس الشيء، اكو ناس عندها ظروف، ناس mentally ill، ناس mentally tired، stressed out. ترى الضغط النفسي والعصبي هو انقص من المرض العضوي. فهاي المرة يعني at this age وحدها والتجربة اللي فاتت بيها، يعني ارجو من الناس انه لا تلومها ايش تحكي وياخذون على كلامها، لانه يعني صدق تقهر. وحتى اللي يسكن وحده ترى العداد يتغير. همينة But she هاي has تاثر علينا. she's traumatic، يعني هي عندها trauma بحياتها، فاتت بظروف معينة خلتها تصير هالشكل، فهي هسه لا حول ولا قوه. ولذلك اتمنى انه بس يعني الناس شوية بس على كيفهم، يعني ما دا اقول لك هي اللي تسوي صح، بس همينه الرحمة حلوة يا ابو سيف. اي. انا ما صح عندي من اعتراض، خاصة انا دا من اجيب يجينا مثال دعم. انه انا دا اجيب مثال انه البارحة شلون عصبي هو، لكن عليها غير شكل يعاملها، يعني هو مو مو انا هو ما لي يعرف، علاقة هو بي انا عايش ايه. هناك. لا، قصدي شنو، هو يعرف، عايش هناك وشايف، شايف هي انه هي تعاني، شايف انه هي وحيده، شايف انه هي تحس نفسها مظلومه، شايف انه هي فاتت بمآسي، ولذلك عندها يعني عندها شوية مرات حكيها شوية يكون مختلف عن الاخرين. تعيش صراع نفسي يا سندباد حبيبي، هي وحيده، مرة وحيده، خطيه. بالضبط. ولاحظ من يجي لها فد دعم بسيط شلون تتغير، حتى تعابير وجهها يختلف، تفرح. والله انا اشوف يعني هي انسانه عايشه بصومعتها ولا ترجو محبة الخلائق، تتعرض لثورات من الغضب احيانا. بعد شكو حافظ. حافظ. بعد شكو تحكي. Yeah. بما انه التمينا حبايب، اني بصراحة هذا طلع شباك بعثي. اي بعثي عجبك علينا، خليه متكلم متكلم. ما اعرف اذا ابو ردام ينطيني وما بس يعطيني مجال شوي احكي، بما انه اخوتي داير مداري وقاعدين. حبايب، اني صار عندنا تعزية او فاتحة قبل 4 ايام، مات لنا واحد قريب علينا جدا وقمنا بالواجب، فقلت انتظر الثالث لما كنت اطب للبث الى ان يعني احتراما لاخويا اللي هو عمه. قبل كم يوم هذا ضراطه هم جايب اسمي، فاني بس انتم مالكم علاقه، الكلام ما موجه لاي واحد من اخواني اللي داير مدايري او اصدقائي، اني جوابي مني إله قدام الناس، لانه هو وجه كلام الي قدام ناس وناس اكثر من اللي موجودين حاليا. اني صار لي اكثر من 8 اشهر طالع من البسطيه، وطلعت بعد ما عرفتك انت شنو. جيت اول ما شفت اكو دعم، مساعدة فقير، عجبتني السالفة، بس من عرفت شخصيتك ومن عرفت نفسيتك شنو، طلعت وما رجعت ولا مرة، اني وهذا الرجال اليمي ابو سيف. صار اكو مد وجزر وراها، يمكن انت مخابرني، قعدت حسبتها 7 8 مرات من يوم اللي طلعت الى هسه. بالمناسبة، هذا ابو احلام اللي تقولون عليه حشام جدي، هو ووضاح ولا مرة بحياتهم داقين علي تليفون: دعمنا بجوله، ساعدنا، محتاجه فلوس، ابد. الله اللي يشهد علي واصدقائي اللي يعرفوني بامريكا وباستراليا، اللي شايفيني، يعرفون كل زين هذا الكلام صحيح. ما فد يوم احد بيهم طالب. انت يا صفاء طالب مني دعم، العباس اللي ذاك اليوم همينة تبالخت وياه اكثر من مره، ودعم الجولات وغير وغير. وورا ما طلعت ايضا دقيت علي اكثر من مره، بعض المرات جاوبتك، بعض المرات ما جاوبتك، واخر شيء انت دزيت لي message واني ما جاوبتك عليه. شوف، انا احكي وعندي اثبات عن كلامي. فانت صاعد سبيت ابويا، ابويا اللي خدم العراق اكثر من 8 سنين، زين، ابويا اللي علمنا، مثل ما انت شايفه هاي الشغلة غريبه، الظاهر انت غريبة عليك، ظاهر ابوك ما معلمك لان تشوفها غريب. طبعا الوالد يعلم، لعد الوالد شو يسوي؟ سبيته وانت ما تتشرف تكون نعال اله، زين، ومو بس إله، الكل قامة وهامة بالعراق اللي خدمت العراق من عقول وضباط وأساتذة ودكاترة ومهندسين، زين. فأنت لازم تعرف حجمك من تحكي ويا ناس مثلي. أنا ما دا أطلع صورتي لأن أنا ما أريد دعم ولا أدور شهرة. أنا دائما أتواجد في بث واحد اللي هو ذولا أخوتي داير مداري، نسوي مسابقات، نضحك، قفشة ورا الشغل، وينتهي الموضوع هنا. انت بالنسبة لك لام متحولين واقزام ولام الدنيا كلها، ومسوي لك فد live وجاي تبيع بطولات، وانت اكثر شيء مسويه ضارب لك شو اسمه mailbox، صندوق بريد دفره. فلا تجي هسه تصير رجال براسي. اما من ناحية اذا تريد تتكاون، اني بالنسبة لي الرجال مو هو اللي يتكاون، الرجال اللي يسوي فد شيء بحياته، يرفع اسم بلده. الرجال اللي يحترم الناس، اللي تنعكس اخلاقه بافعاله، هذا هو الرجال. انا مو اني اللي اكونك، انا كبير عليك. الصغير اخوي، احنا خمسه، الصغير زين. انا من دا احكي ما دا humble، لانه الولد يعرفوني وشايفين اخواني ولد امريكا ولد استراليا. زين، الصغير هذا الصغير بوحده يخربط وجهك، مو اني الصغير، اصغر واحد بينا. زين، فلا تجي انت تحكي وتطول لسانك وتتمادى، لانه انت انكشفت على حقيقتك والناس دا تعرفك. فنصيحه مني الك، حافظ على هالكم واحد اللي عندك ولا تخربط ولا تندق بناس انت هواية هواية اصغر منها. زين اخي، فاني هاي الرسالة لك، ومنا وجاي شوف، اني لا يمك لا قربك لا جاي باسمك، منا وجاي لا راح اجاوبك بعد، واني حاضرك من الامة كلها. لا اريد اسمع منك شيء ولا اريد اسمعك شيء، بس انت خليتني اضطر اجاوبك لان كان عندي حاله وفاه، انتظرت واجاوبك على هذا الكلام. طبعا احمد ياله، انا ما اتصور احمد ياله راح يصعد وياك، يعني اعرفه احمد ياله، بس اذا صعد وياك احمد ياله فاني اتحداك واتحداه يطلع شغله واتحداه يثبت انه اني زين اللي دافعه يطلع يتضارب وياكم، او اني اللي دافعه يسب امك، لاني بنفسي ما ساب امك. هو احمد من يمه هو حمى وسب والدتك، وهو من يمه حمى وتعارك وطلع، واني قدامك وقدام الناس دا اقول اتحدى اي واحد يثبت انه اني قايل لاحمد اطلع وتعارك وياهم. فكافي كذب على العالم وكافي نفاق، عيب عيب، لان كل ما تكذب رصيدك يم الناس راح يقل، راح يشوفوك اصغر. هيك المرة صعدت قلت اكو وحده بالكاظميه ما ادري بكربلاء سندباد يريد يصعدها وما ادري شو مسوي لها، وبيناتهم مكالمه، صعدت المرة جابت اسم غير رجال، ما جابت اسمي. فلهنا وكافي، لانه عيب. انا لا جايب اسمك ولا اريد اشوفك ولا اريد اي شيء، اي علاقة تربطني بيك، لا اني ولا الولد كلهم بفريقي. زين اخي، فهاي الرسالة ارجو ان توصل، ما اعرف اذا احد سجلها لا، ارجو ان توصل هذا الشخص المعني. واشكركم انطيتوني من وقتكم، وانا اسف اخذت من وقتكم هالقد. توصل رساله، كلاب ضراطه كلهم تلقاهم بال live. فو سندباد، اطلب منك شغله صغيرة ظل بقلبي. يعني. ساعدت احمد او انطيته او كذا، على شنو وليش؟ فدوى لقلبك، هاي تبرد قلبي بيها. اي هاي يا ريت تبررها هاي السالفه، لانه دا يطلع بالله حكي. الكريم، اولا باعوا حبايب، مع لطفا احترامي منه انا اجاوب يعني ولو ما له علاقه. خلي ابو الانب خلي ابو الانب. سمعت الولد قعد اسبوع او اسبوعين من شغله وعنده جهال. يومين يومين. هو من طبعه يساعد سندباد هنا وهناك، وماكو واحد ما مساعده، هاي واحد ما ينكرها. يعني اعتقد دز له كم فلس على مود قاعد هو من الشغل، لانه هو قبل لا يدز له هو ساب احمد ساب صفاء، يعني ما له علاقه، مو سندباد دز له فلوس دا يسب فلان. وضاح، انت مو بقلب الحدث، انت مو بقلب الحدث دقيقه. ويا يعني ما يخالف، فدوى لعينك، اريد ابو ارتاح. احلام حبيبي، الموضوع ما بي اي، لانه اني كل شيء اسويه اقوله للولد، يعني ما مو بوحدي اتصرف، يعني الولد يعرفون بالضبط اي شيء باللحظة يصير اقول لهم يابا ترى هيك صار وهيك راح اسوي. الموضوع باختصار، الولد حسيته بوحده، حسيته تورط لانه سب ام صفاء، هو ما المفروض يسبها، فحسيته تورط. ومن طلعوا هذول يريدون يضربوه، انا ما اعرف احد باوروبا غير اعرف عبد الله ورائد، خابرتهم قلت لهم بس روحوا يمه خطيه، ابقوا يمه خاف. وصلوا الولد لكن وصلوا متاخرين، فظل اكو يومين هو بدون شغل، ولانه صار اكو تهديد عن عائلته قلت له خلي كاميرات، فحولت له مبلغ صغير كلش على مود الكاميرات، وايضا مبلغ اخر سووا ثواب هو واوس مشكورين، وزعوا وطلعوا فيديو، وقفوا park وزعوا باسم الامام الحسين عليه السلام، وزعوا ثواب وشاركت به. هاي اللي حولتها. هسه اذا احكي لكم والولد يسمعوني والولد يعرفون وكل شيء قدامهم صاير، يعني حتى ما اقدر اكذب بالموضوع. بعدين هذه انا يعني اقدر اجاوبك انا ابو احلام، اقول لك ترى هاي انا حر بيها فلوسي، ليش انا ما محول غيره والغيرة والغيرة والغيره. بس هم كلبوا باحمد ديالا لان احمد ديالا تعارك وياهم ورادوا يسقطوه، هذا كل ما في الامر. حلو، يعني انت انطيت لاحمد مساعدة له لانه قاعد من الشغل. اي خطيه يومين ما كفو منك والله العظيم، كفو منك وبارك. بس مو مبلغ كبير ترى، مو هاي المبالغ اللي دي يذكروها. ان شاء الله لو $50، المهم انت ساعدته لغرض انه قاعد من الشغل، ما ساعدته. اروح سب قصي. لا لا لا، ما اسويها اني. عافيه. لا ليش اني هسه هذا مو سبني هذا الارول، مو جاوبته قدامكم؟ سبيته؟ جاوبته بس لا. حسسته بقيمة نفسه انه لازم يعرف وين يوقف، حده وين، لا يتعدى على ناس هو ما لا يمهم لا ناقة ولا جمل. والله ما صحيح، والله توضحت للعالم، وان شاء الله انه العالم تفهم، يعني ان شاء الله العالم تفهم. والله يا ابو احلام ان شاء الله العالم تفهم. ترى الطائفية هو انقس من السرطان. طبعا. شايف مرض السرطان؟ مرض السرطان تعرف شنو هو؟ هو عبارة عن تفاقم خلايا، زين، الخلايا تبدي تتولد بشكل جدا سريع وعشوائي، فالنسيج يصير به مثل سرطان، يعني الخلايا الزينة كلها تنتهي. فالطائفيه هي هالشكل. الطائفية من انت تصعد تقول اني ادافع عن مذهب فلاني، انت من تدافع عن مذهب معين يا اخي انت لازم تكون قدها، قد هذا المركز، مو اس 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 سندباد. واطلع واحكي. سندباد، سندباد، بس يعني. ما تخصك سندباد حبيبي، يعطاك الله بالخير. اول شيء هو ما يدافع فد مذهب معين، هو يستعطف الشيعة. الشيعة او العراقيين بصورة عامة شعب عاطفي، هذا ما حد يختلف عليه. فاكو ناس هسه موجودين بالعراق يجدون باسم الحسين، يسوون تجارة باسم الحسين، يستعطفون العالم باسم الحسين. هذا واحد من عندهم. هاي وحده، هاي نقطة مهمة. اثنين، كل انسان اليوم عنده نقص بحياته يحاول يطلعه بغيره. مثلا انا ابوي ما يدري بي وين الله خالقني، خلفني وخلص، ما له غرض بيه. تصير هنا عندي عقده نفسية اذا اشوف شخص يحكي باسم والده ووالده فد مركز معين او من خامة من خامات العراق، فانا يصير عندي عقده نفسية. او شخص عنده عقده حشاكم بشرفه يحاول يطلعها بغيره. فهذا الشخص ما اريد اذكر اسمه، انا سبق وان صعدت وياه بس ما يرضى يجاوبني، سالته كم سؤال ما رضى، قام يتهرب. هو ما يعرف يجاوب بال live، هو بال live يبيع بطولات، انزل انزل انزل، يبيع بطولات، ما يعرف يحاور. هو عبارة لانه فارغ. هو عبارة عن يعرف ما تقدر تناقشه لا انا ولا انت بمن بالغلط والافشار. ليش؟ لان هو درجه ممتازة. ليش؟ لان البيئة اللي تربى بيها، المجتمع اللي وياه، هو البيت اللي متربي بيه، هذا كان حوارهم اكثر شيء. هواي اكو ناس عوائل يغلطون الام والابو قدام اطفالهم، فهذا يقول لك من شاب شاب عليه، هذا خذاه نموذج، خلص بعد هذا ما صار له چاره. وعندنا احنا مثل يقول طبع بالبدن ما يغيره بس الجفن. هذا لو تجيبه هسه بنص الحوزه ما صار له چاره. وهو والحسين شنو كجا مرحبا رحمه لوالديك. قلت له انا على الحسين على شنو مات ما يعرف. هسه انا متاكد راح يقول لي مات عطشان. هو الحسين مات على مود كلمة، على مود مبدا. فهذا من يدافع ويحرض الله وكيلك على مود يستعطف العالم. واللي جاي يتابعونه كلهم مواليد يعني اعمارهم 13 14 15، يجوز اكبر واحد يعني. بالضبط. فهذا من يشوفون هذول الشباب الصغار راح تنطبع اطباعه عندهم تصير بيهم، فهذا اكبر غلط. هو مصعد لي هذول خطيه الناس اللي المرضى اللي ما اقدر اقول مناغيل ذولي، يخلي يستعمل العادة السرية بال live. زين انت جاي تخلي العالم يعني وشنو انجازك؟ وبالنسبة للصورة انا قلت له يعني انت تقول لي طلع صورتك انت محرر فلسطين بصورتك، يعني ما اشوفه عنده فد رجوليه، كلام منطق به خير، مثل ما شفته فد يوم نصح له واحد مثل على الطريق الصحيح. زين هو يحكي باسم الشيعة ويسب منانه، وشغله الطائفية تمشي بدمه. احنا يا دوب خلصنا من هذه السالفة، احنا السنة والشيعة هو انسان طائفي صفاء. ذاك اليوم انا شفت له مقطع يقول له هذا الولد القزم خطيه ميرو، يقول له انت ابو حفصة لو ابو شو اسمه ابو خطاب، يقول له خرا اخو البول. زين احنا بشرفك احنا فد يوم اني حاكي بهيجي منطق. لو اني مختار مستحيل. اصدقائي، مرة يقول لي انت مسيحي، مرة يقول لي انت داعشي، مسلم سني، مرة يقول لي لا انت مسيحي. ادري اني، بس فهمني اني هسه شنو؟ انت شو تريدني اصير حتى انت ترضى وجمهورك يرضى؟ فيا اخي اني شوف، الناس عرفته، ترى الناس مو اغبياء، وياه اللي دا يعرفه على حقيقته دا يوخر من يمه. فاني نصيحة له، انت خليك ببثك، خليك ويا ذولا، سوي ال show مالتك، لم الرزق مالك واقعد، لا تحكي حكي اكبر منك، لانه تنعكس عليك بصورة سلبية عزيزي صفاء. قلت تنعكس له عليك قلت له بصورة سلبيه. قلت له انطيني شلون استنتجت اكو دواعش بالتيك توك؟ قلت له انطيني، قل لي مثلا شلون هذا الاستنتاج انت اكتشفته مثلا. انتم فجر كلكم جسم. دواعش، انتم كلكم دواعش. منو ابو سيف داعشي؟ لو اني لك يعني ما يعني هو منطق، ما عنده منطق من يتكلم، يعني ما عنده اي منطق، ما he doesn't make a point. يعني هو بس مجرد انه اكو فد قطيع من الخرفان يسمعوا له، وهو شايف نفسه فد. طبعا هي ايضا حاله مرضية بعلم النفس، حاله مرضية يعني. اي اكيد ما تصير له چاره وداعتك والله غير الغلط. يا اخوي ما والشعار. تشوف يعني عفت، يعني حتى اسمه ما جايبه ولا يمه ولا افتر بالبثوث. الله وكيله جريندايزر، نخلص شغل نتخابر، اثنين بامريكا واثنين باستراليا، نتخابر ها يلا يلا، هي على مسابقه، على بيت شعر، على كم عاصمه، على كم ضحكه ويا ابو صالح، ونروح ننام، ثاني يوم نرجع للشغل. يعني الموضوع ماخذيه جدا ببساطه، ما ماخذيه، هو بالنسبة له موضوع حياة، يعني تيك توك هي حياته هو. رئيس التيك توك بدماغه. ما عنده، وعايش الحالة هو يعني مثلا. اي، فالله انا بالنسبة لي والله العظيم انا ما اتمنى يعني الشر الواحد عراقي، يعني هو مهما يكون هو نقول الله عراقي. يهديه، الله يهديه. الله يهديه، بالضبط، الله يهديه، والله بس يخلي سلام بقلبه ويبطل هاي العنتريات مالته، لانه رزلها الروحه، جديات رزلها الروحه. ذاك اليوم شفت الفيلم هذا مال الشارع هذا، منو ال light ماله، تليفون يوقع، يركض ورا واحد، لك افلام كرتون يعني ما جهال، يعني ما واحد خامس ابتدائي ما راح يسويها. يحطوه على MBC هوليوود. ابو سيف، هذا شلون واحد يتكذب الكذبة ويصدقها؟ اي. والله. يعني افلام كرتون بالضبط، يعني انت شنو، انت يعني تضحك العالم عليك. اليوم كيفن هارت حكى بيها، كنا رايحين stand up comedy مال كيفن هارت، حكى بهذا الموقف، وانت تعرف كيفن هارت بس يحكي مواقف. هذا الولد هو هذا الحلاق، شو اسمه، اندي لو شو اسمه، هو اللي اجى. ايدن، ايدن. هايدن، هذا هو اللي وقع الموبايل نفسه، قال له لا اطبق هاي، بس الركضه ماله خرب عرضك. ايدن، شايف هاي بالاتاري ال driver من تنزل من السيارة ينزل. driver، خرب عرضك driver. ايش يركض مثل driver، ما خل اقلدها والله، شلون والله هيك، هاي شايف driver من ينزل من السيارة يصعد من غير سياره. ده يحكي على GTA، GTA. اي جيت اللي هي Grand Theft Auto القديمه. عيدها عيدها برجام. ده يصورها على المنيوك، يقول عيدها. ده عيدها عيدها. هي GT احنا نسميها driver. انا ما العب هاي يعني الاتاري، بس اتذكرها بالسيجا وبالبلاي ستيشن هيك اوقع. نفس الفانيرة، سبحان الله، ونفس العرض. لا، احنا عبالنا هولندي، طلع فاتح البث مال الصفاء، مع احتراماتنا يعني الصفاء والايدن والهاي، يعني على قولة سندباد، يعني خلي بقلبكم سلام. فعلا هذا الحقد، انا كم مرة اذا حاكي وياك على الواتساب اقول لك صالح العالم كافي، دول عالم مو مثل انت ما تتوقعهم تتخيلهم، دول ناس مرتبين كذا، مو قدامهم ولا يعني من وراهم. انا احكي مو لواقة بيهم، خصوصا بفترة كنا اصلا ما نحكي مع بعض ونتحد وكذا. هواية حكيت ويا، يا اخي انت يا صفاء صدق يعني كرهتنا بالبرنامج بسبب طائفة وبسبب شغلات وبسبب دعم وغيره وما اعرف شنو قصتك. ما تعرف تتصالح ويا العالم، ما تعرف تعتبرها تنازل. مو التنازل زعيم. أبو زعيم. ردام. قمنا نصير لك زعيم. لا ابو ردام، بس ما رخصتك، اكو انسان قلبه شكل ولسانه شكل، هذا ما يصير له چاره لو الدنيا تنقلب. هو من هذا النوع اللي يفتح قلبه الكاميرا. شكل ولسانه شكل. صفاء، من يفتح الكاميرا تحكي وياه بالواتساب طفل، طفل، ماكو طفل من تحكي وياه. المهم شباب، انطيناهم اكثر من حقهم واكثر من وقتهم. في مسابقة سندباد. انا الذي سمتني امي حيدره. حيدر وين صدق؟ حيدور شو ما عنده صوره لو معلق يمي. انا يمي ما طالع صوت، لا انت ولا هو. مسوي كتم قصي. شغل. اي مسوي كتم. شو تقول سندباد، مسابقة؟ يلا خلي انت الاسئلة اذا تريد. منو؟ هم من ابو احلام وابو ردام غير اهل الكاميرات. واحد شنو يجي اسد. تفضلون اسئلة؟ واحد يجي اسد، الاخ يسوي لنا حكم. يا معود، جيب لنا اسئلة عامه، اصوات، ابناء، ابن فلان. بس اسئلة عامه، هو تحرير الفاو ما تعرف شو وقت اسئلة عامه. صعد لنا شو اسمه عبالك. يعني شنو اسئلة عامة؟ مثلا اقول لك شنو كنيه محمد؟ لا، كيف مثلاً؟ لازم اسئلة على التيك توك. ما هو صوت الهاي؟ ما هي اللغة العربية مثلا؟ باللغة العربية ابناء الكلب. زين ابو ردام، ما هو صوت الحمام؟ الهديل. صحيح. كلش قوي انا بهاي الشغلات. زين، المياه شو يسموه؟ حركة المياه او جريان المي شو يسموه؟ مو هو بيها ثلاثه، الشلال له صوت باللغة العربيه، والنهر، الخرير وغدير. خرير خرير، صح. خرير وهدير وغدير، ثلاثه. صح. صح، توصل الفكرة. هاي نقطتين الوضح. مال الاصوات يعرفها زين. مسابقة ما عشوائية يعني هيك. زين، ما بدون شوي سابقة. عواصم. حلوة المسابقة. عواصم ابو احلام. يلا توكلوا، والله نتونس. شلونك بالعواصم؟ عواصم والله زين. عاصمة النيبال شنو؟ نيبال باكستان. هاي دولتين، لا، انطيه اسهل دولة بالعالم، عاصمة امريكا. آسف العالم تتوقعها بالشغل. سهلة ترى. عاصمة رومانيا. امريكا ابو احلام وين؟ عاصمة رومانيا ابو احلام. اسالكم سؤال بس لا تعتبروه طائفي، هو سؤال ديني يعني. ما هي الائمة المعصومين سلام الله عليهم؟ بعض الائمة متزوجين هوايه، كم مرة تزوج الامام العباس؟ اني ما اعرف. اني ما اعرف وما ما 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 أدري، ما ادري. مو اكو عالم تحكي باسامي الهاي بس ما تعرف، ما عندها معلومات. حتى صفاء يمكن ما يدري. مو صفاء كراده. اعتقد متزوج يمكن اربعة لو اثنين. لا، هو الوحيد اللي تزوج وحده فقط. الامام الحسين عليه السلام متزوج اثنين، العفو، الامام الحسين. ايه، لما اغلبيتهم متزوجين، بس الامام العباس متزوجة واحدة ونسيت اسمها، اسمها شوية صعب. زين، وضاح، ليش يسمحون الامام العباس بعد عين يسوون ابن البدوية؟ قصي، همين صوتك صار ضعيف شوية. بعد وفاه سيدتنا فاطمة الزهراء ام الحسن والحسين، تزوج اعتقد هم اسمها فاطمه. ام العباس هم اسمها فاطمه، لذلك هو ما معتبر من المعصومين الامام عباس، تدري مو من ال 12 الائمة اي نعم، صحيح. لانه والدته مو فاطمة الزهراء الحقيقية. ليش يصيحوا له ابن البدوية؟ هو لانه قصدي يجوز هي بدويه والدته، ما اعرف. ما اعرف انا. بعد شكو تسالنا ابو مو انا مو جاي اقول لك، اللي اعرفه اجاوبك عليه، بس اسمعهم شو يقولون، مثلا من يحلف او من ينخى يقول وينك يا ابن البدوية؟ يعني ابن البدوية، هو ابن البدوية قبل هاي يعني عيره، هي فاطمة الزهراء بتساده شو اسمه بني هاشم، فالخارجين عن العوائل دول المعروفين بقريش يسموهم بدويه، بدويه او بدو او هيك شيء. فام الامام العباس شو اسمه يعني ما كانت بنت عشيره مثل بني هاشم وبني امية وبني دول اللي كانوا المعروفين، خارجه خارج الهاي المله. هذا اعتقادي. تحياتنا لك، واقلب الورقة لا نتبربد. لا يسجلوها علينا سباب الاديان. زين، ممكن زين، انا عندي سؤال لكم. يا. يلا. منو بيكم يعرف شيء عن الديانة البهائيه؟ اي، سامع بيها. نبيهم اسمه بهاء الله. يا. بايران هاي مو سندباد؟ ولا بايران البهائيين انا. ايران والعراق. اي صح، سامع بيهم. اي شيء يعبدون. تقصد مين؟ خاف تقصد شلون؟ البهره، خاف تقصد البهره. لا، البهائي، بهائي، بهاء الله. لا، اكو، اي صحيح، اكو ديانة بهائيه صحيح. ومحاربين بايران بشكل مو طبيعي. اي. مظلومين. اعتقد لو هم، انا مر صديقي من النجف قال اكو عندنا بالمذهب بالطائفه الشيعية طلعت فترة بس قضوا عليهم، شيعه بس متعصبين بشكل، شلون مثلا سموهم داعش، ما ادري شو اسمهم سموها. اعتقد هذول بلبنان موجودين من عندهم هواي. العلويين قصدك، علويين؟ لا، مو العلويين. لا، العلويين لا. بس القضاء حتى يقول اختي صايرة مثلهم، يعني يقول رحت لها وجهها ما طلعه وما اعرف شنو، وانا اخوها، يعني متعصبين بشكل، بس الحوزه اعتقد اعتبروهم يعني خارج، عبالي صفاء يعرف. بس. اي، الصرخيين موجودين لحد الان. اي، يقول لك كل يعني الحوزه كفرتهم. اي عافيه، قال الحوزه ما إيه. زين، سؤال وضح لك. ايه. كم فئة بالشيعه؟ كم فئة، يعني كم قسم؟ ما ادري والله، يعني قصدك جعفريه وموسويه وهاي الشغلات لو اي. غيرها؟ كم واحد؟ مثلا احنا بالسنة نقول الشافعي والحنبلي والمالكي، كم فئة بالشيعه؟ هو اللي اعرفه هو اكثر شيء يعتقدون به الجعفري، المذهب الجعفري، يعني كزواج، قوانين، شغلات، لان الجعفري يمكن هو اسلم يعني مذهب. ما اعرف. باقي المذاهب شوية متعصبه اكثر وكذا من بس ثلاثة، هذا اكثر من اليوم ثلاثة. هو الجعفري. اكثر من ثلاثة، اكثر من اربعه. حتى سمعت رغد بنت صدام لا. سأل اكثر، تقريبا بال10 قصي. اي، اكثر. تقريبا بال10. اي. اكو شخص يحكي يروي رواية يقول صدام سال القاضي قال له على اي مذهب اتزوجها يعني؟ موجود عندي هذا الفيديو، موجود. اي، قال له على الجعفري، قال له يعني انا قاضي ما اقدر اكذب وانت سني يعني، وهاي بس الجعفري هو حقوق المراة يعني بيه شغلات اكثر من باقي. اي، قال له اعقد لها على العقيدة الجعفريه. فيديو هذا موجود وحقيقه. وهذا قاضي ما يقدر يكذب، وهذا صدام هم لوتي، اذا كذب عليه القاضي يقول له تعال انت شلون قاعد تحكم وانت كذاب؟ فقال له احكي لك الصراحه، الجعفري هو احسن مذهب حاليا يعني للزواج والعقد. انا شو ما هو صوت الحية. صحيح. صحيح. صحيح، بعض معلومات يعني تستفاد منها. لك تجيب لك يا معلومات. ما هو يا الله ايش قد تونس. يلا، لا، خلينا ناخذها، ما هو صوت الكلب؟ نباح. هاي انت هذا صوتك. كلب، لا والله، يلا على السريع عليك، هاي سهله. ايه، بدي اقول لك نباح. نباح. ها، نباح. ما هو صوت الضفدع؟ رقيق. نقيق نقيق. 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 رقيق رقيق، يقول نقيق. زين، ما هو صوت وضاح؟ صياح. صياح ونباح. لا، هذا ماديك، صياح ماديك. ماديك ماديك. زين، اني اسالك سؤال ابو ردام، صوت تحرك اوراق الشجر شو يسموه؟ الشجر من يطلع، شايف من يجي هوية على شجرة ويطلع صوت، باللغة العربية الفصحى شو يسموه؟ اي، ما مر عليه. زها حديد. هزيز هزيز. لا. زها حديد. هزيز هزيز. عزيز. هزيز الشجر. زين. زين، صوت الغراب شنو ابو ردام؟ ما اعرف. نعيق. نعيق. نعيق الغرابي. لعد الجمل شنو صوته؟ ما اعرف. يمكن نهيج. امشي من القبيل ما حقيق نعيق.